لك انت عم بتحاول تجيبها لدين المسيح. شوفي بكره بتشوف بالنار. شوفي مسند المكثرين من الصحابة مسند عبد الله بن مسعود. ثم أنه ذكر هنينا يعني جماعة كأنهم الزبط أي الهنود السود ليس عليهم ثياب ولا أرى سوآتهم طوالا خليل لحمهم، فأتوا فجعلوا يركبون رسول الله وجعل نبي الله يقرأ عليهم اركب يا محبوب. اسمع. اركب عايز أتوب. تمام. اجوا يركبوا عبد الله بن مسعود خاف ارتعب قعد خبط ايده ثم يركبوه. او كما قال لأيمت فلما انشق عمود الصبح جعلوا يذهبون. ظلوا راكبين الرسول للصبح واحد ورا واحد داخل واحد طالع في الرسول. ايش بالغلط امك. ثم ان رسول الله جاء ثقيلا وجعا او يكاد ان يكون وجعا مما شو ركبوه وقال اني لاجدني ثقيلا. طلع رسولك لوطي. جعلوا يذهبون. من اين عم تجيبها؟ من مسند كتاب مسند الامام احمد. هاي كسر ايديك وكسر ايدين اللي كتبوا لك كلب سيدنا لك محمد. هذا الامام احمد بن حنبل